لبنى عافا بنتي شدي الهضرة، دوختي لي راسي بنمشي ونجي. ماما راني غادي نموت بالخلعه، عرفتي الا ما نجحتش غادي نلوح راسي من الشرجم ولا نشرب السم. الله يهديك على الشيطان، راه المكتوب ما منه هروب. ماما انا راه صوبت كلشي مزيان. ومالك مخلوعه ملي صايبتي كلشي مزيان؟ علاش مخلوعه؟ خايفة نسقط، وراه ماما راكي عارفه اللي ما عنده باك مشات ليه la fac. شوفي لبنى بنتي، ملي انت هكذا ما صبراش كان عليك تمشي تشوفي بعينيك، ما تصيفطيش خوك ينوب عليك. خفت نتصدم وراه ماما الا تصدم. ولا لبنى، لا بنتي نعلي الشيطان، نعلي الشيطان يا بنتي، صافي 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 نعلي الشيطان. هذا الباك غادي يحمقك ليا، الله يعطيه ما يطيرو. صافي اش ماما شكون؟ صافي نبكى. الو لطفي لطفي. لا باباك مربوح. اشنو؟ لا باقي ما جا. صوتي مبدل؟ لا حيت كندرب على الزغريته بيد ما جا الباك. ماما دوزي عليا عافاك، دوزي. بلاتي ما تقطعش، ندوز لك لبنى وادعي معاها راه مخلوعه. يلا بسلامه هاد الساعة. هاك. الو بابا. امين. ولكن وبلاتي شوف دابا الا نجحت غدا تشري ليا البوط. لا خطك علينا بابا. عمدرا خويا مربوح، دي السيرة نجحات؟ مازال اخويا ما قالوا لهم، انما على اليوم قال لك غادي يعلقوا لهم النتيجة ان شاء الله. لا تبارك الله الدنيا عندك نزيبه ومجتهده غتنجح 100% وانت غتشوف ان شاء الله. ان شاء الله من فمك الله اخويا ادريس، من فمك الله. راه بالزرده، الزرده بالدزاز والمسوي وكيسنديناتي مسحره. لا خويا ادريس، هذيك البنيته راه هي الامل الوحيد اللي عندي. باغي نشوفها طبيبه ملي تكبر ان شاء الله. يا سيدي طبيبه زراحه كاع، انت وزغي ماهم. ايوا خويا ادريس راه عندي ماهم تما فين حاروا العلماء. عرفتي شنو هي تقرا 7 سنين اخرى؟ راه خصني نبدا نطلب باش بنتي تقرا الطب. ستي الا مكتبه لها شي حاجة راه غتوصلها بزهد الله سبحانه وتعالى. ونعم بالله. يا ربي يا ربي تنجح لي يا ربي، يا ربي يا ربي لما يعلقوها في الباك يا ربي. اللهم امين يا رب، اللهم امين يا رب. ماما شوفي شكون عاوتاني. الو حمد ولدي لطفي. بصح شفتيها بعينيك؟ ماما قولي شنو كاين. هي غير زغرت على رقبتك. ايوا جيو الباك ولدي. عتقينا ماما راني غادي نسخف. لبنى نجحتي وجبتي لي الباك. بصح ماما بصح. لا بالعاني راه الباك هذا ما معاه مزاح. هي عليا ماما، هي عليا. خاصنا دابا نخبروا باباك باللي جبتي الباك. الو مربوح، هني على بنتنا خويا نجحات، علقوها. لا ماشي لبنى اللي علقوا، سميتها. شوف اللي تكون جاي جيب لي شوية التمر والكفته، راه دايرة غير عريسه للعشاء. وما تقطعش ما تقطعش ندوزها لك. الو بابا نجحت، الله يبارك فيك. وشوف ياك باقي على وعدك، الله يسعدك. دابا خاصني نمشي نقولها للسعديه باش تجي عليا الخبر عند الجيران. لا ماما بلاش، بلا فضيحة العارات. راه الباك هذا بنتي، خاصني نضرب الكتر باللي خديتيه. بارك الله فيك اخويا ادريس، شكرا. يا استاذ قلت لك البنية عندك نازعه نازعه ما فيهاش. الحمد لله ما يكونوا وليداتك انت ان شاء الله اللي مازال ما صبرتي بهم. انا غادي نمشي نخبر المدير حيت قبيلة تلاقيته وقال لي لا بدا ما خصك تقولها لي، تسولني عليها مسكينه. انا نمشي نقولها لها. سير عنده سر قولها له، شوف وإلا صبرتي بلانتو راه غيرصك، وحل ولا على الاقل يسالك سي مسمود الورد. انا يرشني اخويا احسن من المسمود، يرشني يا اخي يرشني. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا اهلا سي مربوح. الله يخليك الانسة نوال، بغيت نشوف السيد المدير. المدير اليوم قال لك سيدي ما غيستقبل حد. لا غادي تدخلي تقولي له مربوح باغي يشوف جوج ديال الدقائق من وقتك الثمين. بارك الله فيك. وراك عارفه سي مربوح انا المدير ما يمكن ليش نخسر ليه خاطره. لا غير خسري له خاطره هذه المرة، لانني بغيتو في شي موضوع مهم ومستعجل. المدير السي مربوح راه مقلق اليوم وطايح عليه الضيم. طيح عليه الضيم ومنو مسكين؟ وقيله تخاصم مع ماما، سمعتو قبيلة كان كيهضر معاها في التليفون، قال ليها ياك ماما ما بقيتش عزيز عليك، كنتي ديما ملي كتمشي تزوري مولاي يعقوب كديني معاك، وهاد المرة ما ديتينيش. بصح نيت ما داتوش معاه. ايوا هادشي اللي سمعت. وهادي حمقى، هادي مدير قد الدنيا بغى يمشي لمولاي يعقوب وما بغاش يديه، السيبه هادي. المهم انا دابا ما يمكنليش ندخل عنده، غادي نقولها ليه في التليفون. هي قولي له في التليفون، بنتي قولي له في التليفون. الو سعادة المدير، السي مربوح باغي يشوفكم لأمر يهمه. نعم سيدي، واخ. الله اش قال لي؟ عندك الزهر كيشق الحجر، تفضل عنده لقيتيه تفش. الحمد لله الحمد لله المدير تفش. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل تفضل السي مربوح اجلس. ياك لاباس نعمس، مالك كتبكي؟ غير شي مشكل عائلي وصافي. وسع خاطرك نعمس، المشاكل العائلية راه لا بد منها، لو كان شتي انا المشاكل فاش غرق راك تقول باز. بالحق والله ما خليتها فيها، ما نمشي حتى نتزوج عليها. دابا تشوف. شكون هي نعمس هذه اللي غتزوج عليها؟ ماما. المهم شنو بغيتي؟ المهم نعمس انا جيت عندك باش نبلغ لك واحد الخبر كيتعلق بيا بصراحة، وانني بنتي راها نجحات. ومن بعد؟ نجحات في الباك نعمس. بلاتي. الو ماما، وراه انت اللي كتقلقيني، والله يسامح. يلا بسلامه، فرحتي معايا ماما. ايوا على سلامتك، على سلامتك، تستاهل تستاهل. ملي تكون خارج قول لهذيك الكاتبة اللي كتصنت عليا في التليفون، قولها لها. واخا غادي نقولها لها، انا نخرج مبلع. فين نجحات بنتك؟ في الباك. هاك عطيها. الله يخلف عليك. انا نعمس راه ما جيتش على ود ال cadeau، انا جيت غير باش نقول لك، بغيت نخبرك بانني غادي نخرج شوية بكري، لانني مازال ما شفتش بنتي حالتها وهي ناجحة. غير خرج غير خرج، تصالحت مع ماما، غير خرج غير خرج، ما بغيت تخرج غير خرج. ايوا صافي، تبارك الله عليك، الله يعاون، الله يخلفك. البنت ناجحة في الباك ومسافت لها المشكليطو، الله ينعل اللي يحشم. فرحان في الدنيا زي الفرحان بنجاحه، والناجح يرفع ايده. هي عرفتي بوسي ديال الاغنية والله تا بصح، عرفتي شحال كيكون الانسان فرحان ملي كينجح. عندك الصح نبله، ولكن راه انا اللي قدامي مباركين مسعودين. شو سبحان الله العظيم بوسيدي، الحاجة اللي كندير فيها الدية ما كاينش كيجي فيها الله التيسير. هادي عندك، ياك ما مشيتي تشوف النتيجة ديال اختك تطيرتي مني انا 50 درهم. شوف ابا سيدي، ان شاء الله ان شاء الله النهار اللي نولي طبيبه رجعها لك. نبله، النجحه اللي نجحتي غادا تبقى متورخه، لانك انت اللي في سلالتنا اللي دشنات لينا الباك. ايوا صافي، وشنو هو الباك كاع؟ راهم بالدكتورة ديالهم وجالسين كيدوروا في الجرادي. ايوا بعدا انا وليت باكي كيت اللي ما عنده باكو. نبله حشومه بنتي، حشومه، ما تفقسيش خوك، الا ما باكاش هاد العام يباكي العام الجاي. ها المشروبات صيفطها لينا السي المكي غرامة على النجاح د لبنى. هاكا لطفي. بسم الله بسم الله لبنى. بسم الله. انا ما بغيتش المناضه، انا بغيت panaché بالاناناس وال mangue. عندك الحق بنيتي، انا طلبتيها رخيصة بنيتي. انا هاك يا بنيتي. شكرا ابا. شري لي تشهيتي. الله يخلف عليك ابا حد. وانا با سيدي ما نخ انت تاخذ وليدي الباك، وهذيك الساعة نعطي لوليدي ورقة زرقاء. شوفنا الله يرضي على بنتي. بابا غادي نطير، غادي نطير بالفرحه. حتى انا بنيتي غادي نطير معاك. وحمرات لينا الوجه وهزت العلام ديال سلالة حدو، دريريه فيها شبر اللاروب وقيتين ديال اللحم تشد الباك. هذه ماشي ام عزيزه؟ لا با سيدي ماشي ام عزيزه، سميتها ام عزيزه. بابا بابا. نعم. عرفتي با سيدي عطاني 200 درهم اول mandat كنقبض من مورا النجاح. ايوا حشمتي. حشمتي يا لطفي ولا ما حشمتيش؟ هذاك وجهك ولا قفاك؟ ماشي ضروري كاع اللي كيقرا خصو يشد الباك. صافي لقيتي لي هاد التما، ما عندي ما يتسالك. اجي قول لي شنو ظهر لكم دابا نتجمعوا كلنا ونمشيو نشوفوا لبنى بنتي معلقه. صافي وجدتوا راسكم من الفضيحة. باز ما عمرني شفت شي حد شد الباك دارو في الصينية وخرج كيدور به. اسيدي ماشي شغلك، باك بنتنا نديرو به اللي بغينا، انت قاتلك غير الغيرة وصافي. الغيرة هو صافي غنموت بالغيره. ايوا سيروا خرجوا، الناس غادي يقولوا هاد الناس ما عمرهم شدوا الباك. ولا قالوها ما كذبوش، على حنا عمرنا شفنا شي باك. لطفي بركة من الهضرة الخاويه، جلس تفرج واسكت. فاش غنتفرج؟ فاش؟ في الباك ديال اختك غنخرجوا ندورو به. ما بقاش باك، هذا راه ولاد فوع. صافي صافي بركة من الهضرة الخاويه. مربوح لبنى وتلقونا خلاص. السلام عليكم. وعليكم السلام. هم ضرب واحد دوجه والغياطه. ما جايينش، الغياط الكبير وقع ليه عطب. شي كسيده؟ قال لك هاد الصباح جاي يجرب الغيطه ديالو، انفخ مجهد، الغيطه كانت مخنوقه، الريح رجع فرقع عليه الحنك اليمين. يا لطيف السلام. ها هما جاو بواحد. مربوح لبنى وتلقوا راسكم خلاص. لطفي عفا ولدي سير سخن دوك الطعارش. شنو؟ سخن الطعارش؟ زوينة هادي، هادشي اللي بقى ليا. شي ياخذ الباك، شي يسخن الطعارش. سلام على رسول الله. يا شهيد سيدنا محمد الله معاه. الله يبارك فيك. قولي لي خوتي انت فين هو الباك؟ ها هو اختي السعديه. انا قلت حاجة كبيرة ان شاء الله. هانا ها هي من عند جدها. بسم الله. هانا وليدي هانا. اللي جانا يجيه الخير. هانا لا العيالات هان 4000 ريال من عند جدها السي حده. اما طرت ليه في الخير ان شاء الله. بسم الله اللي جانا يجي الخير. وهانا من عند ماماها نظيرة الطوينقات ديالي شاريهم ب20,000 ريال هدية لبنتي لبنى. هانا من عند ميمتها كبيتها حبيبتها. يا ما تردك في الخير ان شاء الله ملي تمشي للحج. قول ان شاء الله. ان شاء الله. ها هو هذا لقيته في جيبي نيت ما عندي ما ندير به. وي مالك باغي تكتب ليها برية؟ اجبد الا عندك شي فلوس ما تجبد. هادشي راه ماشي ديال اللعبة. انا من عند باها شاك على بياض وبدون رصيد. ايه هذا هاك شحال ابيض من عند باها سي مربوح بوها حنينه. ها هو يا فيش لنا فلوس يا صغرتو على السي ابيض. إنه ليوم مشهود هذا، ونحن نحتفل بنجاح بنتنا وفلدة كبدنا بمناسبة حصولها على هذا الباك المبارك. تهضر معنا بالعربية باش كاع الدريات يفهموا السير تقول. ندرج درج ولدي يرضي عليك درج. اللي بغيت نقول هو بنتي لبنى تبارك الله عليها. تبارك الله عليها. كما سبق الذكر أنها اجتهدات وناضلات وصارت ليالي الطوال باش نجحات، فيمكن لي نقول هكذا يكونوا بنات الرجال. ولهذا أختم كلمتي بأن أباركها هذا النجاح وأقول لها بنتي لبنى هنية وألف هنية. يمكنلكش تصور اخويا ادريس شحال انا فرحان، كنعتبر نفسي اسعد انسان في الدنيا. دابا تلقى راسك تتحس بسي نسوه بعده بحال اللي داير الزناوح وطاير في الجو. اكثر لو كان شفتي واحد الكلمة خرجت لي على بنتي كتبكي. غتكون دابا غير تزلتيها. معلوم ارتجلتها وصدقات. دابا تلقاها كتبوس اللحم وتوقف الصار. اكثر اسمح لي. الو انا ديرة ياك لاباس؟ شكون هما؟ ايوا وما قلتهمش. هاني جي امشي على باك بنتي امي. مربوح عليك لاباس؟ بنتي مالها؟ خطفوا لها الباك. سكون شفاره. مشاو. انا الصفاره ولا تيسرقوا حتى الباكات. الله يا ربي سيدي، اول باك دخل عندي للدار تخطف. بنتي نظيره نعلي الشيطان، دابا نلقاوه ياك علمتو البوليس. البوليس قال لك ماشي شغلهم الباك، شوفوا مع وزارة التعليم. ودابا مالكم دايرين جنازه في هاد الدار؟ صافي العام الجاي عاود يدوزيو ويعطيوك باك اخر وصافي، مالك طلعتي بدرع. انا بغيت باكي. صافي يا لبنى، صافي يا بنتي، عوينه وضرباتك الباك طار ما سما. انا شاكه بوحدو غير في شي واحد من ولاد الجيران. لو كون نعرف انا هاد خينا هذا اللي نكد ليا بنتي نوبله نخرج فيه معرض البارود. لطفي عفا ولدي، ما شميتيش زعما شي خبيرة على باك اختك؟ والله العظيم الله يعطيني السقوط باش ما شمت شي حاجة. بنتي يا باكي من الصينية خطفوه. عندك يكون طيروا البرد. طيروا بنادم قال طيروا البرد. انا غنعاودها لك مربوح بحال الخرافة. خارجين حنا كنضحكوا انا والجارات والسعديه ولبنى بنتي، كنضحكوا كنطبلوا كنزغرتوا، شوية هو يجي واحد خينا بالموتور ودير تقشير على وجهه. تقشير على وجهه؟ عرفتي بابا بحال هذوك اللي كيسرقوا البنكات. عرفتي هو وقف فوق الموتور هز الباك ديال بنتي لبنى وهرب. ما تبعتوش. اش غادي نتبعو بابا، اش غادي نتبعو؟ الريح راه مشى طاير، ولكن انا رانا شاكه، قلت لكم شاكه. شوفوا نقول لك بعدي مني احسن لك. لطفي شكون اللي خطف الباك ديال اختك؟ قولها وعليك الامان. ابو سيدي حتى انت ياك كتعرفني ملي كنكون كنتكلم بالمعقول، والله ما عارف شي حاجة. لطفي قول. هاي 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 بديتو عاوتاني، والله ما عارف شي حاجة، تفرقوا مني. شوف ولدي لطفي الله يرضي عليك، انت الكسالى ديال الدرب كلهم اصدقاء ديالك، ما فيها باس الا قمتي ببعض التحريات وكشفتي لنا على الجاني. انا كنستعطفك كأب، كنستعطفك يا ابني، نستعطفوك فوك. هل زيزي لا عفا ولدي، هالعا الا ما انت توقف مع اختك وباجرك عند الله ولدي. غنحاول. عفا ولدي. شوف اختك. ياك اخويا ياك، انا رانا اختي اللي زعما انت راك عزيز عليا، والله الا عزيز عليا. قلع غير قلع علينا انت شكون وحنا ندبروا راسنا معاك. صافي تهنى. شوف بنتي شكون، شوف يا ربي يكون الباك وحده يا ربي. شكون؟ شنو؟ شي حد قال لك برا اللطفي. طارق هذا ما يكون غير واحد الشركة من استراليا بغاوني نتعاون معاهم. يلا يلا سربي. شوفوا باك اختك. لبنى الباك ديالك والله الا هو. ها هي بابا سميتي، شتيها بابا شتيها. هذا ما يكون هذاك الشفار مسكين بقيتي فيه وارد لينا الباك ديالنا. نظير هذا كراه بغى يبيعو ما جاب لي ثمن. هو الباك. الحمد لله رجع لبنتي باكها. شكون لبنى؟ هذه برا اخرى لطفي. يلا هكاك هكاك على ولدي لطفي ولا مهم. شتي ما كنجيو ناكلو بريوه حتى كتوصلنا بريوه. الله يسمعنا اخبار الخير. المحترم الشاب لطفي، معذرة عن هذا الإزعاج، أود توضيح ما يلي. لما وصلني الباك المخطوف وقرأت اسم صاحبته عرفت أنها أخت الصديق العزيز لطفي، فأعطيت أوامري بأن يعاد الباك لصاحبته فورا وبدون انتظار، مع أصدق التهاني وأطيب المتمنيات، وكل باك وأنتم بخير. إمضاء. رئيس العصابة كاتريس. ويلي على رئيس العصابة؟ شكون هو هاد كاتريس؟ كاتريس هذا السي كاتريس صاحبي، عزيز عليه يتمازح معايا. خليتكم على خير. اجي لهنا. هذا الولد عزيز عليك. قالت لك ماما اجي لهنا، اجي لهنا. معاك باكي انا. شو مالك يا بنيتي؟ تعضي الدري يا بنيتي، الله يرضي عليك. شو ماشي عليك؟ صافي يا وليدي، صافي يا وليدي. شي طلبك وشي سخن طارت. غنضرب واحد وجاو الغياطه. غياط الكبير ماشي. سخن طارج زوينة هادي. هادشي اللي بقى ليا، شي يسد الباك، شي يسد الباك، شي يسخن طارج، شي يسد الباك وشي يسخن طارج. نقولوا لطفي ولد مربوح الشمام، اللي عنده الشمامه واللي انايا كيعايروني في الخدمة، ودريس كيقول لي حسوم عليك ولا كيسم، ما نولي انا راكبني السم. الساعة وين النفس؟ طلع النفس. هادشي اللي بقى ليا، شي يسد. اشتركوا في قناتنا الآن.